Bonjour à tous, c'est Sheima et bienvenue sur ma chaîne. J'espère que vous êtes en forme. Donc avant de passer la recette d'aujourd'hui, la première des choses, je vais vous dire la recette qui était la dernière fois, qui est Strina. Sincèrement, je suis désolée parce que le montage, pour moi, je ركبت les parties de la recette de Strina. Par contre, après, je n'ai pas vérifié sur le champ. Quand je نزلتها sur YouTube, j'ai remarqué qu'elle show plusieurs parties منها. صراحة je suis désolée, ça arrive, je sais pas pourquoi ça arrive de temps à autre في le montage. Mais bon, l'essentiel بأن les ingrédients راني قلتهم كاملين وبينتهم كاملين وبينا كيفاش كيتدار الزرع، كيفاش كنديروا له كنزيدوا له ديك لي زيبيس ديالو وكنديروه في ديك الطريف ديال سيدي الحياتي وكنزلوه. دونك لا بارتي اللي هي مشات لكم هي ديال باننا كنستفوا بطاطا وكنستفوا كنحطوا ديك الزريع وكنستفوا بطاطا من الفوق وكنديروا لي بول ديال لا فيوند هاشي ديال الكفيته وكنشدوا ديك الماء اللي سخنا في المقرش اللي قلت لكم سخنوه. كتشدوا اون بول وكديروا فيها ديك لي زانغريديون كاملين. راني عطيتكم القياس لي زانغريديون اللي كاينين ديال لي زيبيس ديال العطريه وكتزيدوا عليها تقريبا واحد الماء يكون كافي. الماء يكون كافي اللي كيغطي كاريمون البوكوط وكتزيدوها على ديك العطريه وكتخوها من الفوق. لان دو بريفيرونس فاش كنديروها في الماء باش كيولي كلشي هوموجين، لان تالمون كاينين دي زانغريديون كيخصنا كلشي يشرب العطريه. كنخويو ديك الماء ابخي كنديرو زويزه كنسدو الكوكوط ديالنا وكنغطيو لا كوكوط ديالنا بالماء كاريمون، لان كنطيبوها نهدو على الفخر. دونك كنعطيوها القدر الكافي ديالها. دونك ان شاء الله الا كنت نعاودها لكم ان شاء الله باش تشوفوها. شوي ديزولي سانسيرمون مي ها انا قلت لكم الطريقه ديالتها وديال لي زيتاب اللي هما ما بقاوش فيها. دونك aujourd'hui je vous propose ma recette de gâteau moelleux aux pommes. هاد الغاسيت هادي زيد فيها واحد الحاجه اللي هي اللوز، يعني كنزيدو فيها اللوز، كنطحنوا اللوز وكنزيدو فيها. واللوز معروف بانه سا سو ماري بارفيتمون افيك لي بوم. و اون بليس هذا سي لو غاتو بارفي بور لي غوتي بور الفطور بور بارفوا الانسان كيكون زوق وليتو بريباري عاد الفطور ويصوب كتاخدي غير جوست ان فيغ دو لي وكتاخدي ان مورسو دو غاتو دو بوم وديك الساعه هذا كيمشي لخدمتو ولا كيكون خارج. يعني كيما قلت لكم سي لو غاتو بارفي. دونك اون فا باسي لي زانغريديون. دونك هنايا عندنا ساشي او بيان كويير ا كافي ديال لا ليفر شيميك، عندنا اون دومي كويير ديال القرفه، عندنا هنايا لا فاني. دونك لا فاني هنايا عندي ليكيد. دونك بور لي ليكيد غادي ندير غير اون دومي كويير دو كافي، سينون ساشي ديال باردون ديال لا فاني. دونك بور هنايا عندنا واحد 30 مليلتر ديال الحليب، 150 غرام ديال لو سكر، 140 غرام ديال الفورس لا فارين، وهنا عندنا 60 غرام ديال لا بودر نوازيت، 4 ديال البيضات هانتوما كما كتشوفوا هنايا، و 180 غرام ديال الزبده. بيان سور لا تكون مو تكون بحراره المطبخ، لان كنزيدوها من بعد فاش كنصوبوا لي جون دو فاش كنطلعوهم كيخصها تكون بالحراره ديال المطبخ. صافي خرجوها من الثلاجه قبل. و سي هنايا خاصها تكون بيور بور، يعني لا مارك مزيانه ديال الزبده. وهنايا عندنا واحد 3 بوم، يعني انا اختاريت هنايا هاد لو جون دو بوم. كان عندكم غولد لي بوم روج لي بوم يا با سوسي، المهم اللي كاين غادي نقطعوهم اون لاميل. مي ما غاديش نسبقوا بهم دابا، بغا نقطعوهمش دابا اون لاميل لان معروف انا كيتاكسد. سينو راه بغيتو تسبقوهم تقطعوهم اون لاميل، ديروا عليهم واحد شويه ديال لو سيترون، عصروا عليهم واحد شويه ديال لو سيترون باش ما يتاكسدش وما يعطيناش ديك لا كولور نوار. دونك دابا لا بروميير دي شوز اون فا باسي نجيبو لا سوبيير ديالتنا. فوالا، وغادي نسيباريو les blancs على les jaunes. انا pour moi j'adore faire le gâteau. كنديرو assez souvent. وبيان سور هو راه فيه بزاف كيما قلت لك اللي كيدير معاه الكوك اللي يجي حتى هو فن نوع الكوكو كيجي غزال. دونك راني قلتها لكم لا ديرنيير فوا. دونك لا كويزين بالذات يعني ليسونسيال من الحاجه تجيك بنينه وتصدق لك.
با امبورط لي زانغريديون بيان كل واحد شنو كيخدم، هذه ماشي مهم. ليسونسيال لان كل واحد عنده سا فاسون وتجيك ليسونسيال بنينه وتجيك زوينه. دونك دابا غادي نشدو هاد لي بلون دوف غادي نحطوهم دو كوتي. هاد لي جون دوف غادي نزيدو عليهم واحد 100 غرام ديال لو سكر، الشي الاخر حتى غادي نزيدوه من بعد. وغادي نزيدو لا فاني، انا كما قلت لكم غادي ندير جوست فوالا اون دومي كويير. نتوما الا كان عندكم ممكن لكم ديروا ساشي ديال لا فاني. وغادي نبداو بالباطور ديالنا نخدمو. دونك فوالا ابخي ما صفر البيض ديالنا كيبيض مزيان كنزيدو دابا لا فارين، لا بودر ديال النوا، القرفه، علات دو لا ماريس. اون فا ميلونجي بعدا تو دوسمون. ابخي عاد غادي نرجعو نطلعوه نضربوه بالباتور الكتريك. فوالا et كنمشيو toujours dans le même sens. Donc après غادي نزيدو لا ليفور شيميك ساشي او بيان كويير كافي، جوست بانسيت سيل ديال الملحه. وغادي نبداو نزيدو الزبده اللي هي مقطعه اون بتي دي كوم سا شويه بشويه. اي اون ميم طون حنا كنخدمو. دونك فوالا من بعد ما زيدنا الزبيده ديالنا، ها نتوما كما كتشوفوا كي كتولي. دابا غادي نزيدو الحليب وغادي نضربو بالدوزمون. الوغ مانتنون غادي نطلعو لي بلون دوف ديالنا. غادي نزيدو له 50 غرام ديال لو سكر اللي كنبقات. فوالا دونك لا بريباراسيون هي دي وجدات. دونك لي بلون دوف انا ما طلعتهمش كاريمون، ما رديتهمش اون نيج، هانتوما كيما كتشوفوا غير واحد شويه. دابا غادي نشد وبلا ماريس ديالي غادي نزيد واحد شويه فوالا، وغادي نبدا نخلط doucement et dans le même sens toujours. Voilà. غادي نمشي كومسا وانا كنزيد في هاد لي بلون دوف ديالي وانا كنخلط في هاد الطريقه حتى غادي نكملهم كاملين. دونك فوالا لا بريباراسيون ديالنا هادي وجدات. لي بوم انا قطعتهم كومسا، قطعتهم اون لابيل. انا قطعت هنايا جوست دو بوم، ولا احتاجيت ولا نقص غزال خاصني نعاود نقشرو لنا بحال بوم. دونك دو بريفيرونس نتوما قشروا دو بوم الا كانوا كبرين، ولا قصرتكم بالكم ما تحتاجوهم عاد زيدوا لي بوم باش ما يبقاوش كيتاكسدوا وكيضيعوا. دونك انا شديت هنايا ان مول ديالي اللي هو بيان بوغي لان راني درت له الزبده، هانتوما الزبده مزيان. غادي نخوي لا مواتي ديال لاباغاي ديالي
بهذه الطريقه، وغادي نسرحها. هانتوما كما شفتوا هكا تجي تقيقله واحد شويش، ما كتجيش تالمون خفيفه. فوالا وغادي نستف التفاح في لو ميليو، في الوسط، نستفو كومسا. حبيتو تقطعوه حتى اون بتي دي، قطعوه اون بتي دي كيجي حتى هو مزيان بديك الطريقه. دونك فوالا انا جو في كونتينيو كومسا، انا كنستف كومسا في لي بوم اون لاميل. استقطعت لي هادي يا با سوسي. دونك حطوه بطريقه عشوائيه كومسا. ليسونسيال بانه يجي كومسا كله مفرش بالبون. وعاد غادي نزيد لوطخ كوش كومسا من الفوق. avec cette façon غنسرحو لا دوزيام كوش لا ميم شوز كيما درنا في لا بروميير كوش. دونك غنسرحوها تو دوسمون كومسا باش ما يتحركوش لي بون ديالنا، يعني غير بالتاويل. وغادي نعاودو نستفو اون اوتر دوزيام كوش ديال لي بون. فوالا avec cette façon بهاد الطريقه نبركو مزيان كومسا. نمسح انا الفيديو باسكو خاص هذا في الفراغ. دونك اون فا فيغ دوزيام شوز كومسا باش نعرفوها بانها تسلقات مزيان. الوغ انا علاش كنضرب هكا كنصوب هكا باش ديك لي بول دير اللي كيكونوا لداخل كيخرجوا وكتصوب مزيان. وغادي نعاودو نديرو لا ميم شوز. التفاح غادي نبقى نستفو بهاد الطريقه وانا ماشيه. دونك فوالا انا جو في كونتينيو افيك سيت فاصون. انا كنستف التفاح ديالي اون لامي بهاد الطريقه. الفران ديالي بيان سور نشعل على 180 درجه، يعني ما تخليوش يسخن بزاف. انا شعلته غير هذه واحد 3 مينوت قبل ما نبدا نستف كومسا. غادي نديروه بيان سور في الفران اون فوا كيما قلت لكم سخنوا هذيك 2 3 4 5 مينوت، سا ديبون على الفران كيما كنقول لكم والسخونيه ديالته. اون فوا غادي تدخلوها غادي تطفيو الفوقاني وغادي تخليو التحتاني حتى غتبان لكم بانها طلعات والحجم ديالها بدا كيتضاعف. ديك الساعات عاد شعلوا الفوقاني. اي بيان سور توجور كنقول لكم نعاود نقولها على دان كوردون باش يسكن هو كيكون كارمون بوانتو. اون فوا كيخرج بانه ناشف واحد شويه كتعرفوا بان لو كادو دو بون ديالكم راه هو هذاك في امان الله وجد. دونك انا هانتوما كما كتشوفوا ما كافانيش التفاح، غادي نمشي نزيد واحد التفاحه وغادي نصوبها ونكمل. ودونك غادي نقول لكم ا تو سويت باش نشوفوا ملي تخرج من الفران كيفاش غيكون الديكور. يلا ا تو سويت. فوالا ها الكيك دو بون ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران هانتوما كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هذا. كيطلعوا ديك لي بون اون لامي اللي كنا قطعناه كيطلعوا الفوق واحد شويش وكيعطيو واحد ديكوراسيون زوينه. الوغ بوغ موا انا نتوما لا ديكوراسيون انا غنخليها جوست هكا. غادي نشد جوست انا درت هنايا شويش ديال الكونفيتور ديال المشماش، درت مع شويش ديال الماء على ما طلقته، وغادي نبدا نسقيها بهذه الطريقه كومسا. وغادي نخليها على هذا الديكور سكيفي ما غادي نسوبودغي عليها لا لو سكر غلاس ني ريان دي تو. يعني انا حبيتها تكون في الديكور ديالها كومسا. كاينين سيغتان كيك اللي في الحقيقه كيبقاو على طبيعتهم كيجيو احسن فاحسن. دونك فوالا انا غادي نكمل بهذه الطريقه هذه وانا كنسقي فيها وهي سخيخه بيان سور. كتخرجوها من الفران وديموليوها وخليوها بيان سور حتى تبرد. انا راه ما خليتهاش حتى هي نورمالمون خاصكم تسقيوها في لو مول وخليوها على ما تشرب مزيان. اي ابري عاد ديموليوها وحطوها في لو بلا وبريزونطيوها وبيان قطعوها حطوها في لو كوتي. الوغ بيسكو انا خاصني نبريزونطيها ليكم سكيفي حيت هي سخيخه واحد شويه مي دو بريفيرونس خليوها حتى تبرد وديروا هاد لا ميثود وهي في لو مول ديالها. دونك انا غادي نكمل هكا السقيه مزيان على ما تسقى ونرجع لكم.
دونك لو كاتو مويلو او بوم ديالنا ها هو من بعد ما برد خليتوه واحد المده على ما برد من بعد ما سقيتو بيان سور. غادي نقطعو دابا جوست ان تو بيتي مورسو بوغ نشوفو. ايبا هانتوما كيما كتشوفوا ومازال سخون واحد شويش، مازال شاد السخونيه. دونك كما كتغوماركيو انا نشدكم صبعي كما كتشوفوا كيجي بيان مويلو، جاي مزيون. الحبات ديال الكيك ديالنا او بيان ديال لو كاتو ديالنا كما كتشوفوا جايه مفرزه، جايه فريمون غزاله. اي بيان سور افيك واحد البون طاس دو كافي، وكنقول لكم او بيان دو تي، سا ديبون دو غو، كل واحد شنو كيحب شنو يدير في الكوتي. كنقول لكم صحتكم وراحتكم. اي على بروشين افيك نوتر روسيت. خليكم توجور مع شيماء ديليس. سورتو الا عندكم اون نوتر ميثود او بيان شي طريقه واحده اخرى، نيزيتي با بانكم تكتبوها لي في كومونتير اللي عطاكم الستر. كما كنقول لكم كيعجبني نتبع جميع الطرق. ليسونسيال بان الحاجه تخرج لنا، راه كنقولها ونعاودها، تخرج ناجحه وتخرج بنينه. اما الطريقه الحمد لله ماشي نون سولمون المغرب مي العالم باسره، كلشي عنده سا ميثود، كلشي عنده طريقته. لا كويزين فريمون ثقافتها كبيره وكبيره بزاف. دونك كنبوسكم على بروشين.